السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا انتوا عارفين ان الجو برد، والبرد ده بيحتاج حاجة كده تدفي، فاحنا هنعمل النهاردة محشي. زي ما انتوا شايفين كده هحط زيت حوالي كوباية الا ربع. المحشي بيبقى عايز زيت يكون كمية محترمة يعني. وطبعا بصل، انا عاملة بصل فرمات الكبة. عاملة حوالي 5 بصلات كده وسط. زي ما انتم شايفين كده انا مش هحمر البصل، انا يا دوب بس هتبله في الزيت اهو. زي ما انتم شايفين كده. وهنزل نص معلقه هريسه شطه، طبعا مفيش غنى عنها في الاكل. لو ما عندكيش هريسه شطه عادي يعني، ما فيش مشكله، مش ضروري يعني. وفي ناس اصلا ما بتحبش الاكل السبايسي، فده عادي. هنزل انا هنا بقى بالبهارات. دي بهارات محشي. هنزل بمعلقه كبيره، وهنزل برضو بالكمون حوالي نص معلقه كده. شويه فلفل صغيرين حوالي نص معلقه صغيره. وطبعا كزبره دي معلقه كبيره. الملح بقى انا بحطه في الاخر، ما بحطوش في الاول كده اهو. زي ما انتم شايفين كده هقلبها كويس. انا كده خلاص اهي اتسبكت يعني، البصله دبلت معايا، مفيش ميه نزلت منها ولا حاجه. هنزل انا هنا بقى بالطماطم. انا مش هنزل بالطماطم دي كلها، انا هنزل بس بجزء بسيط حوالي كده. هشيل بس الربع عشان هعمل بيه حاجه تانية دلوقتي اهو. زي ما انتم شايفين كده. وهحط هنا بقى صلصه جاهزه. هنزل بحوالي شويه، حطيت بتاع نص البرطمان ده، يجي 3 معالق كبار كده. هحط على دي بقى تتسبك براحتها. وتعالوا نشوف هنعمل ايه تاني. ورجعنا تاني هنعمل صلصة البامية. انا هنا هعمل صلصة الصوص بتاع البامية، وهنا الصلصة بتاع المحشي متولع عليها اهي. هعمل هنا بقى صلصة البامية. هنزل برضو بشوية زيت، مش كتير، حوالي معلقتين كده. وهنزل عليهم بنص معلقة ثوم.
هقطع بقى مع الثوم ده نص قرن كده من الفلفل ده. نعم يا حبيبتي، مش هكتر يعني نص قرن بس كده اهو كده. التبل في الزيت هنزل عليهم بقى، والثوم احمرت اهي، هنزل عليهم بقى بشويه الصلصه دول. هنسيب بقى الطماطم بتاع الباميه دي تتسبك مع طماطم المحشي. ورجعنا تاني مع بعض. هنا الباميه اهي، سوري الصوص بتاع الباميه انا مش بسبكه قوي يعني، بخليه 3/4 سوا كده. ودي باميه انا مخزناها في الفريزر، بجيبها نقرنها بس مش بنحط يعني مش بسويها قوي، بعملها برضو يا دوب تاخد غلوه بس في الميه، وبحط في الميه بتاعتها ليمون، بعصر ليمونتين وبحط قشر الليمون يغلي مع الميه، وبقوم منزله الباميه يا دوب هي غلوه واحده بس، وبقوم مصفيها على طول وعينها، وبطلعها من الفريزر اديها تشطيفه صغيره كده بالميه، واقوم حطها في الصلصه بتاعتي. انا هنا هسيبها لغايه اما تفك وتستوي براحتها. وهنا بقى نشوف صلصه المحشي اهي. بدأت تدخل في السوا اهي اهي. انا عايزاها تتسبك قوي، وهسيب الباميه تفك في الصوص بتاعها وتشرب منه زي ما انتوا شايفين كده. الباميه اتسبكت اهي في الصوص بتاعها اهي. هسيبها بقى كده، مش هزودها شوربه ولا حاجه دلوقتي، سيبها بس شويه. وهجيب بقى المحشي، صلصه المحشي هنا عشان اوريها لكم اهي. يا رب تكون واضحه، شايفين سبكت اهي. هنزل انا بقى دلوقتي بالملح. انا هحط معلقه كبيره كده ملح، وقع مني شويه مش مشكله، هنظبط الخضوق بتاعها. حاضر يا حبيبتي. انا هنا بقى هحط الشبت. انا عندي الشبت بحطه في الفريزر وبطلعه اسقطه في الصلصه على طول اهو، بخزنه في الفريزر. انا بقى هسيبه كده، هغطيه بس بالصلصه كده اهو، وهسيبه بقى يفك على ما اغسل الرز واروق. نرجع بقى مع بعض هنا نشوف الصلصه بتاع المحشي معانا اهي. شايفين الشبت كده. الصلصه بتاعتنا جاهزه اهي. انا هنا بقى غسله 2 كيلو رز ومصفياهم كويس. هحط بقى الرز في الخلطه دي واقلبه شويه على البوتاجاز زي ما انتم شايفين كده.
سوري طبعا على الاصوات، ولادي عاملين دوشه. اهو زي ما انتوا شايفين كده، نفضل ندرب فيها على البوتاجاز على عين عاليه. لازم ننشف الرز عشان الميه. طبعا انا طبعا منشفاه وحطاه في الصفايه، صفى الميه اللي فيه، بس لازم ان انا برضو اصفيه. المعلقه دي مش سيليكون، مش مساعدني في التقليب. دي بقى اهو، شايفين الرز بتاعنا احمر وجميل اهو، وطبعا نشفته من الميه. سامعين صوت الدش دي؟ يبقى كده الرز ناشف ومفيش فيه اي ميه خالص. انا لازم اديله الصدمه دي على النار عشان ما يبقاش فيه ميه اهو. سامعين؟ اطفي بقى عليه وفضيه. ده بقى ورق المحشي، ده كرنب، وده ورق لفت. لا ده سلق، سوري معلش. ده لفت اهو. طبعا الورق ده مغسول كويس اهو. ده بقى بصل وبتنجان وفلفل. البرنجان سوري معلش، برنجان وبصل وكوسه، دول كانوا في الفريزر، يعني انا كنت عاملاهم في الفريزر. وادي خلطه المحشي، ودي الحله. احنا هنعمل المحشي في حله واحده بس. احنا بنعمل سطر وسطر وسطر كده، يعني بنشكلها كده زي ما انتوا شايفين كده. طبعا مامتي هي اللي هتعمل المحشي، على ما انا اخلص باقي اللي ورايا هي اللي هتلف المحشي، وانا هوريكم وهي بتلفه. بسم الله الرحمن الرحيم، وبنا نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين بالعام الهجري الجديد، بالعام الميلادي الجديد، وربنا يجعلها سنة مبروكة على أمك محمد أجمعين يا رب. وربنا يرحم ولادي كده ويغفر لهم ويجعلهم في جنة الفردوس الأعلى بالسنة الجديدة يا رب. وكل سنة وانتم طيبين. هذا المحشي بتاعنا يا جماعة. لفي ورقه اوريها لهم. طبعا ماما هي اللي هتعمل المحشي على ما انا اخلص اللي ورايا، عشان انا بحشي وكل حاجه، بس عشان مش فاضيه بس، فهي بتساعدني في ان هي بتلف المحشي. عشان كده بس يا حبايبي. هي بتعمل في الاول لفت كده، وبعد كده بتحط بقى البصل والكوسه والبرنجان، وبعد كده بتعمل سطر كرنب على الوش. هتحط لفت وسلق، وبعد كده البتاع اهو زي ما انتوا شايفين كده. اهي يا جماعة، هتخلص بقى الكميه دي ونرجع لكم تاني عما نكمل اللي ورانا. وزي ما انتوا شايفين كده بنرصوا جنب بعض، فراشين كده ورقة كرنب في الأرضية، ونحط المحشي كده دوران. طبعا ما بيبقاش فيه رز في المحشي اهو زي ما انتوا شايفين كده. وده رصة المحشي الكرنب، ولسه بنكمل اهو. بحطه جنب الواحدة جنب الواحدة كده. عملت ميكس ما بين ورق السلق وورق الكرنب، دخلتهم في بعض كده. ورجعنا تاني مع بعض،
وهنولع على الفرخة. انا هحط لها حوالي نص كوباية كده مية، وهنزل عليها ببصل فلفل احمر ونص قرن شطة وطماطم، وهنزل عليها بقى بالبهارات واسيبها تاخد تشويحة كده مع البهارات والخضار اللي انا حطيته ده جوز الطيب ربع معلقة صغيرة، وزيها قرفة، ونص معلقة فلفل، ده ورق لوري برضو ربع معلقة، دي بقى توابل فراخ بحط منها نص معلقة، وده حبهان بحط برضو منه ربع معلقة، ودي اسمها مرقة للحوم بحط منها ربع معلقة. تدي بقى تتبل يعني تاخد وتدي كده مع نفسها لغاية ما تتشوح. هنقلها هنا عشان اولع على الشاي. طبعا فطرنا ونشرب الشاي بقى عشان ايه نظبط الدماغ كده واحنا واقفين شغالين. ورجعنا مع بعض والفرخة لسه فيها المية، وانا هسيبها لغاية ما تنشف خالص. انا بحب اشوحها كده بالخضار بالبهارات ما عدا الملح ما بحطوش الا اخر حاجه، وبسيبها لغايه ما تنشف من ميتها خالص، وبعد كده بزودها بقى الشوربه بتاعتي. زي ما انتوا شايفين كده الفرخه ما عادش فيها ميه كتير، شوربه كتير. هنزل انا بقى عليها بالميه، زي ما انتوا شايفين كده. نسيبها بقى تستوي ونرجع تاني مع بعض. زي ما انتوا شايفين الفرخه دخلت في السوا خلاص اهي. هزود بقى ملح، احط حوالي كده معلقه ملح، وهسيبها بس كده ضربه واحده. وهزود المحشي، ده محشي لفت على سلق على كرنب، وده كوسه وبتنجان وبصل. زي ما انتوا شايفين كده الفرخه بلت اهي. نجيب الكبشه بسم الله الرحمن الرحيم، ونسمي الله كده ونزود اهو. طبعا الكوسه مش بتتزود كتير، شايفين يا دوب الميه مش واصله للاخر يعني، الشوربه يا دوب مغطيه السطر اللي قبل الاخير. هنا برضه نفس
الحكاية. برضه الشوكة مش مغطية المحشي اهي، الوش اللي قبل الأخير يعني مسوية الوش الأخراني. نولع بقى عليهم. أنا ولعت على المحشي اهوت، والفرخة سبتها في الشوربة، وطبعا البامية لسه هزودها كمان شوية عما المحشي بس يغلي ونرجع مع بعض نشوف. طبعا المحشي بيغلي اهو، طول ما هو بيغلي، طول ما هو على الغاز انك شغالة فيه ما يتسابش يستوي خالص. ههدي بقى عليه شوية عشان ما يبقى كله زي بعض، يبقى فوق زي تحت. وهنا بقى هنزود البامية بتاعتنا اهي. هنسيبها بقى لغايه اما تستوي، والمحشي خلاص يعني شويه كده ويستوي خلاص، قرب يخلص. وهدخل الفرخه بقى الفرن تحمر ويبقى كده خلاص. خلاص خلص اهو. الباميه اهي، مظبوطه وزي الفل. هنا بقى المحشي اهو، ده الباذنجان اهو شايفين، وادي البصل، وادي الكوسه. طبعا انا ما بحبش البصل، انا هاكل كوسه. جت طعمه جميل. شايفين ده ورق اللفت اهو، شايفينه، وده كرنب بس لا ده ورق السلق، سوري معلش، ده السلق، اللفت تحت. بجد المحشي طعمه رائع. هاتي واحدة. طبعا لسه مشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس. وكل سنه وانتم طيبين، ويا رب يكون عام سعيد علينا جميعا وعلى المسلمين اجمعين يا رب. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. متنسوش الاشتراك وتفعلوا زر الجرس وتحطوا لايك. باي.